اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد ووصفه جديده، وايضا عام جديد. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والرزق ان شاء الله يا ربي. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم 3 ديال الاشكال ديال الصابلي بريستيج بتزيين راقي واقتصادي في نفس الوقت، وغير من عجينه وحده. يعني هاد الشكلات كاملين من عجينه وحده اللي ناجحه واقتصاديه بدون زيت. وغادي يكون سنيكرز هذا اللي كتشوفوا معايا دابا في الفيديو من بين الاشكال اللي غادي نشارك معكم اليوم، شي حاجه اللي خطيره في المذاق وفي الشكل. خليكم معايا في الفيديو للاخير نشوفوا المكونات وطريقه التحضير والمزيد من التفاصيل. وغادي نبدا على بركه الله. المكونات وطريقه التحضير في نفس الوقت. هنا احتاجيت 250 غرام ديال الزبده ديال العلبه، وواحد 50 غرام درت الزبده ديال المارغرين يعني خلطت. غادي نديرها في الهاشوار. درت عليها واحد القبيصه ديال الملحه، كيس من السكر بنكهه الفانيلا، 200 غرام ديال السكر مخلط ما بين السكر حبيبات سكر سنيده والسكر بودره. غادي نخلط هاد جوج عناصر مزيان في الهاشوار. تقدروا تخدموهم بيديكم او لا اي روبو عندكم في الدار. خدمتهم مزيان ومن بعد ضفت عليهم 3 ديال البيضات، كيس واحد من فلان بنكهة الكراميل، معلقة كبيرة ديال زبدة الكاوكاو، ومعلقة كبيرة ديال الجليكوز البنات ضروري في الصابلي باش هكا في الفينيسيون ما كيبقاش يتهرس لينا. غادي نولي نخدم داك العناصر مزيان في العشوار، ومن بعد غادي نجيب داك الخليط نكبو في القصعه اولا في شي اناء، ونبقى نضيف الدقيق اللي عندي مغرب مسبقا شويه بشويه يعني غير بالتدريج. وانا كنجمع العجينه، والعجينه ديال الصابلي ما كتبغيش تدليك بتاتا، غير برؤوس الاصابع كنجمعوها. وهنا من بعد ما تجمعت ليا العجينه كنشوفها يعني باليد الاخرى اللي كتكون نقيه، كنقلب بها العجينه كنشوف واش القوام ديالها هو هذاك. غادي نخلي العجينه ديالي تستراح واحد شويه بين ما وجدت الادوات باش غادي نخدم، ومن بعد غادي ناخذ واحد القطعه نطلقها ما بين جوج بلاستيكات على هذا الشكل هذا كما هو واضح في الفيديو، وكنرققها مزيان. وغادي ناخذ هذا المرشم الدائري غادي نرشم به، هذا فيما يخص الشكل الاول ديال الصابلي كيكون رقيق، وكنحطو فوق السيلباط اللي كنكونوا دايرينها في الصينيه اللي غتدخل الفران. وهنايا هاد الشكل هذا من بعد ما كنحطو في الصينيه كنولي ندير له تقيبه هكا في الوسط على هذا الشكل هذا، وغادي ندخلو الفران يطيب. وبالنسبه للعجينه اللي كتشيط لنا فوق طاوله العمل كنزيدوا عليها شويه من العجينه اللي كتكون جديده وكنجمعوها بهذه الطريقه هذه كما هو واضح في الفيديو. ما تبقاوش تعجنوها بيديكم، راه الصابلي فاش كيطيب كيتكمش ليكم. غادي نجمعها بهذه الطريقه وغادي نولي نطلقها بالدلاك. الصابلي كنحاول يعني نرققو قدر الامكان، شحال ما جا رقيق شحال ما كيجي راقي في المنظر وكيجي مقرمش. بالنسبه للشكل الثاني غادي نديرو على شكل اوفال بهذا المرشم هذا، ودائما المرشم فاش تحطوه فوق العجينه وركوا عليه وهزوه، ما تبقاوش تديوه وتجيبوه بهذه الطريقه هذه راه كتصغار لكم الحبه ديال الحلوه. وفي الاخير غادي نهز الحلوه نحطها في صينيه ديال اللي غتدخل الفران، وغادي نجيب هاد المرشم الصغير غادي ندير به ثقب في الوسط على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد المريشمات راهم كيتباعوا دابا موجودين في الاسواق. وغادي ندخل الحلوه للفران طيب. بالنسبه للفران كيسخنوا غير واحد شويه، والعافيه اللي كتكون مهيله بزاف باش الصابلي كيطيب على حقه وطريقه، كيطيب من الداخل وكيتقرمل. العافيه في الاول كتكون غير من تحت منه حتى كيطيب لنا، عاد كنشعلوا عليه العافيه من الفوق كياخذ لنا داك اللون الذهبي. ودابا غادي ندوزو باش نشوفوا التزيين ديال هذا الصابلي هذا. هنا غادي نبدا معكم التزيين بهذا الشكل الاوفال. غنحتاجيت هنا اللوز ايفيلي اللي حمرته، تقدروا ديروا الكاوكاو ايفيلي. وعندي هنا في هذه المقيله معلقه كبيره ديال الجليكوز ومعلقه كبيره ديال الناباج، سخنتهم حتى تطلقوا مزيان، وكندهن بهم الوجه ديال الحبه ديال الحلوه، وكنفندها في داك اللوز اللي عندي محمر.
كنستمر على هاد الطريقه حتى كنكمل كاع داك الحبات ديال الحلوى اللي عندي. هذه كمرحله اولى بالنسبه للتزيين، وكنخليهم حتى كينشفوا باش داك اللوز اولا داك الكاوكاو اللي درتو ما كيبقاش يتفتت ويطيح لكم من بعد. وبالنسبه للمرحله الثانيه ديال التزيين غادي نحتاج في التعليكه 100 غرام ديال الشوكولاط الابيض و50 غرام ديال الناباج. غادي ندوبهم فوق عافيه اللي كتكون مهيله اولا في حمام مائي، ومن بعد غادي نضيف لهم النكهه اولا الناطه ديال البيستاش. تقدروا ديروا اي نكهه كتعجبكم كما يمكن لكم تستغناو عليها في مره، يعني تحتفظوا بالتعليكه كما هي. التعليكه هذه كتجي لذيذه بزاف وكتجي صراحه كتجي رائعه وكتزيد للصابلي واحد القيمه رائعه. هنا غادي ندوز باش نلصق بها الصابلي. كندير واحد الكميه اللي هي مهمه باش هكا في العضه ديال الحلوه كنحسوا حتى بالتعليكه. كما قلت لكم التعليكه راه كتزيد له يعني مذاق رائع. ونخليه حتى كينشف، عاد نقدروا نجمعوه هكا في لي بواط اولا نديرو في البلاطويات. التعليكه هذه فاش كتنشف راه كتشد راسها، يعني ما كتبقاش تلصق لكم في اليدين، كتجي ناشفه. وبالنسبه للشكل الثاني المدور اللي درنا فوق السيلباط، هنايا احتاجيت اللوز مهرمش، واحتاجيت في هذه المقيله عندي العسل والشوكولاط اللي ذوبتهم. كنخدم بهم هما عاد سخونين. فاش كيكونوا سخونين كيكونوا عاد مطلوقين وكيعاونوا في الخدمه. انا كندهن غير واحد الجنب صغير من الحبه ديال الحلوه وكنفندها في اللوز اللي عندي مهرمش. تقدروا ديروا كاوكاو مهرمش، ديروا جنجلان ملون، تقدروا يعني في التزيين ابدعوا. هادو غير اقتراحات فقط كنشاركهم معكم. ودائما التزيين كنقسموا لجوج ديال المراحل. كنزين النصف العلوي كما شفتوا معايا دابا، كنخليه حتى كينشف ويشد راسو، عاد كندوز نلصق الصابلي مع بعضياتو. هنا بالنسبه للتعليكه نفسها ديال العسل والشوكولاط، غير هي يعني زدت عليها الشوكولاط باش كتجيني عاقده وكتجي بحال الكراميل. بالنسبه لهاد التعليكه راه سبق لي وشاركتها معكم في واحد الفيديو خاص بوحدها، يعني فيها بزاف ديال الاسرار وتعليكه اللي كتجي زوينه. تبقاو تخدموا بها هكا. الحلويات ديالكم غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. انا غادي نلصق به الحليوه ونخليها جانبا حتى كتنشف وعاد نقدر نجمعها. بالنسبه للشكل الثالث والاخير اللي هو ديال سنيكرز، نفس التعليكه كنخدم بها، وغادي نحتاج كذلك الكاوكاو اللي محمر ومقشر. يعني كناخذ الحبه ديال الصابلي ندير عليها واحد كميه من داك التعليكه اللي فيها الشوكولاط والعسل، كنخدم بها كذلك وهي باقيه دافيه، ما كنخليهاش حتى كتبرد. فاش كتبرد كتولي قاصحه. وكندير فوق منها الكاوكاو. هنا تقدروا ديروا جوج طبقات ديال الكاوكاو، يعني ديروا الصابلي وفوق منه الكراميل، الكاوكاو وتزيدوا عاوتاني ديروا كراميل وتزيدوا الكاوكاو. راه كتجي حبه ديال الصابلي عاليه وفي المذاق كيجي خرافي. من بعد ما كنكمل كاع الكميه اللي عندي، كناخذ شويه ديال الشوكولاط الكحل كندوبو في حمام مائي وكنغطس فيه هاد الحبات ديال السنيكرز. كنحطهم فوق الورق ديال الفرن اولا بلاستيكه. انا خدمت غير بهذوك ديال الشوكولاط النيت حطيت فوق منهم. فاش كتحطوا الحبه ديال الحلوه كتكحزوا هكا واحد شويه باش كيتحيدوا داك الزوائد وكيبقى الشكل النهائي نقي. وفي الاخير درت لها خطوط ديال الشوكولاط الابيض والاسود، خلطتهم ودرت بها خطوط. وهذا هو الشكل الاخير ديال الحليوات من بعد ما كملنا التزيين ديالهم. كيجيو راقين في المنظر. كما شفتوا معايا العجينه ديال الصابلي اقتصاديه استغنينا فيها على الزيت بتاتا. وشوفوا معايا التعليكه كي كتبان يا سلام، والصابلي كيجي مقرمش. وحتى هاد التعليكه هذه اللي درنا فيها النكهه ديال البيستاج راه كتجي لذيذه وكتعطي للصابلي واحد الاضافه اللي هي خطيره. وبالنسبه السنيكرز هذا بلا ما نهضروا عليه الصراحه خرافي، المذاق ديالو كيحمق. هذا الكود كور ديالي كيحمق. هاد الحلوه هذه نتمنى تجربوها في داركم. الى هنا كنكون وصلت معكم النهايه ديال الفيديو. دائما احبابي ومن باب التشجيع ما تنساونيش من الدعم ديالكم، لايك الفيديو، بارطاجيو الوصفه مع الاهل والاصدقاء، ومرحبا بالتعاليق ديالكم راه كنقراهم كاملين. شكرا لكم على حسن المتابعه والى الفيديو القادم ان شاء الله.